انا وايد فنانين انا اتابع لهم يعني برامج من يوم كنت صغير، دائما يقولون الفن ما يوكل خبز والفن ما يوكل خبز. طيب، ليش مشلب بالفن دام ما يوكل خبز؟ انا لأن شوف، خل اقول لك. موهوب. محمد. انا موهوب. محمد. مو داش عشان الماده. انت خلني اكمل انا. إيه، تفضل. معطيني ظهرك لابسني. اسف عني. مو قاعد تسالني، مو تبي جواب مني. انا اقول اللي يقول الفن ما يوكل خبز حقه مستمر. شنو نظرتك عمي للوضع الاستراتيجي في المنطقه؟ انت سائل بوش والله. لا، بس ما شاء الله عقلية سياسية، يعني مثل حضرتك يعني كان تقدم الأعمال السياسية. أعمال فأكيد لك سياسية. وجهة نظر بالموضوع تختلف عن وجهة يا نظري. محمد. هذا إذا كان عندي نظر. تفضل طال عمرك. انت لو عندك نظر كان ما لبس قاعة القلاصات اللي حاطها. اي والله، تفضل عمي. لا، ومربي لحيه بعد، ايش بقى من وجهك؟ نص نظارات والباقي لحيه. بشر يا محمد، حاشني عدل. أنا آسف. طول لي عمري. آسف. يا جاهز، بس بذمتك هذه قاعده؟ الحين انا اعتبرني يا اخي ضيف، نزل ريلك، نزلها. شاء الله. اقعد عدل. شاء شيلوا هذا، اقعد عدل، حاشني يا محمد، ايش فيك انت؟ آسف آسف. عندما تتشتت الأفكار في عالم الفن، أين يجد الفنان الكبير عبد الحسين عبد الرضا نفسه؟ شلون؟ عندما تتشتت الأفكار في عالم الفن، ايه. وين تلاقي نفسك عمي؟ اتشتت وياهم، حالي حال. مع الخيل يا شقرة. اي، مع الخيل إيه. حشرا مع الناس. اي، هذا حق وين من ذا اللقاء هذا وين؟ وهذا منو هذا اللي واقف؟ ايوه، هذا تعال سلم على عمي طحان، هذا مصمم الازياء مالي. شنو هذا؟ مصمم الازياء مالي، تعال. بالنسبه زينه طحان. هذا هو اللي لبسك يعني؟ هذا هو كله يسوي لي كل شيء عمي، كل شيء هو شكليا يعني. والله انا على بالي جاي يلقح النخل عندك. انت شنو الزي اللي عندك عشان هذا يصمم لك دشداشه وغتره؟ هل تعتقد ان هناك غزو فكري اقتصادي للعالم العربي في البوتقه المرحليه؟ شنو البوتقه؟ شنو الغزو الفكري؟ من اي ناحيه؟ ايش تبي تقول محمد؟ يعني انا انت بذمتك انت الحين جاي، صار لك، احنا صار لي ساعه انطركم، بوتقه ولا شيء، ما تحكي عدل. اسالني عن الحركه المسرحيه، عن الحركه الفنيه بالكويت، عن الاشياء اللي تهم المشاهد. شنو البوتقه المحليه او البوتقه المرحليه عمي. المرحليه؟ البوتقة المرحلية. شنو هذه؟ البوتقه المرحليه هذه نفس شنو؟ شيء شيء مدور. شنو البوتقه المرحليه؟ شنو هالاسئله؟ يسأل سؤال ما يعرف معناها، يقول كلمات ما يعرف معناها، بس مش عشان تبين انك انت مثقف يعني اكاديمي الاخ، ها؟ اي عمي، انا اكاديمي. اي والنعم. الله ينعم. كثر الله يكثر من امثالك، تحفظون هالحكي الغلج على بالكم زين. لماذا لا نرى ان هناك سياج امني فني لرواد الفن في الكويت؟ قنابل احنا.